أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة اللجنة الأولمبية الوطنية المغربية على برنامج Parole de Champion. Parole de Champion, c'est un espace dédié pour les sportifs marocains qui sont qualifiés ou en cours de qualification pour les Jeux olympiques qui auront lieu au mois de juillet-août 2021 à Tokyo, au Japon. Cet espace nous permet de découvrir le parcours de nos sportifs, leur motivation, et surtout comment ils préparent ce rendez-vous sportif planétaire qui sont les Jeux Olympiques. معنا بطل كبير في رياضة الكاراتيه أسامة الدرعي. سي أسامة مرحبا بك. السلام عليكم سي حسن، الله يبارك فيك. شكرا لك، ميرسي d'avoir accepté notre invitation. شكرا لكم، حسنتوما بزاف. سي أسامة عندك 20 سنة تبارك الله وعندك واحد البالماريس كبير تبارك الله، عندك ميداي دو برونز في لي جوز اولمبيك دو لا جونيس اللي كانوا في بوينوس ايرس في 2018، ميداي دور في لي جوز افريكان اللي كانوا في الجيري في الجي في الجيري في 2018 اي ميداي دور في لو شامبيونات دافريك كذلك في 2019. سي ان بو بالماريس. ودابا كتوجد يعني الدوره التاهيليه للالعاب الاولمبيه اللي غتكون في شهر 6 في باريس. كيفاش كتحس براسك وكيفاش كتهيئ هاد الدوره؟ سي حسن، انايا ريزيدون في لو سونتر ناسيونال دو كاراتيه دوبي 2017. دونك من تما ملي كنت جونيور وانا غادي في البريباراسيون بروفيسيونيل يعني في لو سونتر. كلشي بيان اورغانيزي الحمد لله. موراها في 2018 طلعت سينيور، لعبت دي كومبيتيسيون سينيور الحمد لله. لعبت دي بروميير ليغ ودي سيري ا لي كاليفيكاتيف لي جوز اولمبيك. ودونك دابا الحمد لله حاس براسي واجد التورنوا كاليفيكاتيف لي جوز اولمبيك ان شاء الله. ودابا حنايا عندنا في لو سونتر كونسونطراسيون من دابا حتى الكاليفيكاسيون ان شاء الله. لي زونطرينمون ديالنا غادي نبيو مزيان، بيان اورغانيزي زونطرينمون افيك لي كوتش لي ستاف ديال الفيدراسيون الحمد لله. وان شاء الله كنحلم دابا نحقق بوديوم في تورنوا كاليفيكاتيف ان شاء الله باش نتكاليفا لي جوز اولمبيك في طوكيو 2021 ان شاء الله. الوغ اسامه، غير باش نوضحوا ان رياضه الكاراتيه باش تكون مؤهل للالعاب الاولمبيه اما خاصك تكون في لي 4 بروميي او نيفو مونديال ولا او نيفو اولمبيك، ولا اما كنتيش في لي 4 بروميي خاصك دوز من هاد لو تورنوا دو كاليفيكاسيون اللي غادي تكون في باريس اللي كتكون ان تورنوا اوسي مونديال. سي حسن، حنايا ماشي بحال لي زوطخ سبور، يعني كاين اللي كيتكاليفا شامبيون دافريك ولا ما عرفتش كيفاش الكاليفيكاسيون ديالهم. مي الكاراتيك عندهم كاليفيكاسيون كيف ما قلتي، اما من لو رانكينغ يا اما من هاد التورنوا. انايا بعدا نهضر على راسي، عاد طلعت دابا سينيور، طلعت في اوت 2018 عاد لعبت دي كومبيتيسيون ديال 2019 سينيور. ودابا مازال لي اون شونس وحده اللي هي التورنوا ديال الكاليفيكاسيون دي جوز اولمبيك ان شاء الله. نتمنوا لك التوفيق في هذا لو تورنوا ان شاء الله. اسامه، كيفاش كتوجد هذا لو تورنوا؟ كيفاش كتهيئ؟ كيفاش كتريني؟ وكيفاش مثلا اليوم ديالك كيدوز؟ بوغ لي زونطرينمون عندنا 3 زونطرينمون باغ جور. في 6 الصباح كنديروا ايبير مسكولير ولا اوكسيجيناسيون، ومن بعد الفطور مع 7 عندنا 1 اور في الصباح، مع 7 الفطور. اي ابخي عندنا مع 11 اونطرينمون كاراتيه ولا كتكون بريباراسيون فيزيك، سا ديبون البروغرام ديال مع لي كوتش. وعندنا ميدي عاوتاني مع 18 عندنا اونطرينمون حتى ل 20. اذا كتريني تقريبا 4 السوايع حتى ل 5 السوايع في النهار. عندك برنامج نديرو مع لي كوتش مع لا ديريكسيون تكنيك ديالكم؟ عندنا بروغرام كنديروه توت لا سومين. اذا سي اسامه، 5 السوايع ديال لونطرينمون كيتطلب يوميا، كيتطلب اوسي لا ريكوبيراسيون. كيفاش كدير وشنو هما يعني التقنيات اللي كتستعمل باش تريكوبيري باش تكون اون فورم باش تريني 5 السوايع في النهار؟ اول حاجه خصك تاكل مزيان والنعاس وليدغاطاسيون،
و لي مويان دو ريكوبيراسيون كنمشي عند الكيني كينيثيرابيوت كدير ماساج كدير ثيرابي بان دو غلاس والسونا حمام هادو ضروري كيعاونوا بوغ لا بيرفورمانس. يعني عندكم واحد التقويم احترافي، عندكم واحد التهيئ احترافي في. فيها في لو سونتر ناسيونال كاراتيه عندنا صال كينيثيرابيوت صال كونسلطاسيون ولا تبليسيتي ولا اي حاجه، عندنا الصونا كلشي يعني باش ما انت خصك لونطرينمون اما لي مويان دو ريكوبيراسيون كلشي موجود. أسامة دويتي قلتي في أول ما ملي طرحت لك السؤال أول جواب قلتي باش نريكيبيري خصني النوم خصني الأكل، كيفاش الأكل ديالك والتغذية ديالك كدوز؟ شنو هما المواد اللي كتغذى بهم ولا التغذية ديالك شنو هما لي كومبوزيسيون ديالها؟ التغذيه كيكونوا 3 غوبا في النهار ولا 4 غوبا، كيكون لو بتي ديجيني لو ديجيني و دي فوا كولاسيون اي لو ديني. هاد لي غوبا عندنا في لو سونتر الطبيب الغذائي كيكون منسق مع الشيف كويزيني، كتكون دي غوبا سبورتيف اللي كيحتويو على دي سورس انرجيتيك اللي كيحتوي على ليبيد كلوسيد وبروتين. واش كتحس أسامة اسمح لي قاطعتك، واش كتحس بأن التغذية عندها أهمية كبيرة في لا بيرفورمانس ديالك وفي التهيئ ديالك؟ عندها اهميه كبيره بحال لي زونطرينمون بحال بريباراسيون فيزيك بحال كلشي، لان فاش كتريني مثلا 5 سوايع في النهار خصك تاكل مزيان، يعني ما بين اونطرينمون لا ما ريكوبيريتيش بالماكله راه ما تعطيش 100% في لونطرينمون، ولا ما تفوتش واحد لي ليميت مثلا في كومبيتيسيون باش توصل للكومبيتيسيون تكون واحد 90% ولا واحد 90 ولا 100% راه تعطي لو ماكسيموم في لونطرينمون، تعطي 100% بحال باش تجيبها في لو جور جي تجيب واحد 90% في لونطرينمون. دونك الماكله راه مهمه قبل لي زونطرينمون ولا مور لي زونطرينمون. دونك لما كليتيش مزيان ما تعطيش كاع لينيرجي ديالك في لونطرينمون، ما تعطيش لو ماكسيموم ديالك في لونطرينمون، ما عطيتش لو ماكسيموم ديالك في لونطرينمون بسبب الماكله، يعني راك ما غاديش تعاونك في لا بيرفورمانس. دونك اون جينيرال الماكله كتعاون في لا بيرفورمانس بزاف. وبالنسبة لك مثلا أسامة كاين بزاف ديال الرياضيين اللي كياكلوا بزاف ديال البيتزا، كياكلوا في أوقات ما منظماش، كيشربوا بزاف ديال الصودا بزاف ديال، واش هذيك التغذية بالنسبة لك أنت كتأثر على لا بيرفورمانس ولا ما عندهاش شي تأثير؟ هي لا كثرتي منها بزاف كتاثر، يعني مثلا نقولوا ما كاينش شي واحد شي اتليت واخا بروفيسيونيل بزاف وكذا وهذه ولكن يقدر ياكل مره في 15 جور مره في الشهر، يعني ولكن الا كانت شاك جور ولا بزاف لا سومين راه كتاثر. خاصها وبالنسبة تكون لك أنت عندك لا كاتيجوري دو بوا خصك تحافظ على الوزن ديالك لأنه أقل من 60 كيلوغرام. بخصوصا اللي كنلعب في موان 60 دونك دائما اغلبيه ديال موان 60 في العالم كيلقاو واحد البروبليم ديال البوا، دونك انا خصني دائما نبقى ميكيليبري على البوا ديالي، يعني ما خصنيش نفوت مثلا 63. دونك فاش تقرب الشامبيونا بان موا ولا هادي خصني داك 3 كيلو كيطيحوا فاسيل، ماشي فاش كتزيد بزاف كتجي طيح كتحس بواحد لافاتيك في لو جور جي كتكون عيان بزاف ما تقدرش 100% ديالك. فعلا. أسامة دويتي على النوم، كيفاش أنت كتساير النوم ديالك وكيفاش شنو هما يعني لي تكنيك التقنيات اللي عندك باش يكون عندك نوم اللي كيجعلك تريكيبيري وتكون اون فورم؟ سي حسن اون فوا كتعطي لو ماكسيموم ديالك في لونطرينمون راه كيجيك من بعد راه خصك ضروري تنعس، كتكون عندك واحد لافاتيك كتعاونك في النعاس، فهمتي فاش كتريني مزيان راه غادي ضروري تنعس، ولا كتكون تابعك مثلا ما بين اونطرينمون كتقول لا راه خاصني نريكوبيري باش نعطي لو ماكسيموم ديالي في واحد لونطرينمون. وحنا عارفين راك عارف دابا لي زاتليت كاملين كيأثر عليهم بزاف هو البيسي بورطابل ولا التليفون، دونك كتوصل واحد الوقيته فاش واحد الوقيته اللي كيقرب الكومبيتيسيون ولا هادي ولا كيكون عندك هدف ولا كتبريباري لواحد ليفينمون اللي كبير مثلا تورنوا كاليفيكاتيف لي زوج اولمبيك، راه ماشي شو كومبيتيسيون عاديه ولا هادي، وميم سي كومبيتيسيون عاديه راه خاصك دي فوا صافي تسد على راسك تقول لا غادي نحط التليفون، غادي توصل لواحد الوقيته مثلا 22 زور د الليل راه خصني نحط التليفون، دونك خصك انت تهز على راسك دي فوا لا نحط التليفون، يعني واخا يبغي يشدك ولا هادي خصك تقول لا غادي نحطو فهمت.
دونك باش تنعس مزيان، باش تفيق مزيان، باش تقدر تعطي في لي زونطرينمون ديالك مزيان. فعلًا كاينين دراسات كتيرة اللي بيّنوا بأن الاستعمال ديال التليفون في الليل ولا ديال كنسميوهم les écrans bleus في الليل كيأثّروا بزاف على النوم وعلى لو سيرفو ديال الواحد، وكيكون النوم ما كيكونش de qualité وكيكون perturbé. فعلًا كاينين هاد الدراسات وبزاف ديال الأبطال كيطيحوا في هاد le piège ما كيردوش البال للأسف. دوينا على لا بريباراسيون فيزيك، بريباراسيون التغذية، على النوم، واش كتستعمل كذلك لا بريباراسيون مونطال؟ واش عندكم في السونتر ان اونترينور في لا بريباراسيون مونطال ولا شي واحد اللي كيساعدك باش تاميليوري لا فورس مونطال؟ لا بريباراسيون مونطال قريتها في اس 1 في الانستيتيو باير مولاي رشيد. اهم، لا بريباراسيون مونطال كان كيجي بريباراتور مونطال افون شاك كومبيتيسيون. و لا بريباراسيون مونطال راه خاصها كاينه بارتو، كاينه في لا بريباراسيون فيزيك ولا بريباراسيون تكنيك وتاكتيك وفي كلشي في لي زونترينمون. الا ما كنتيش بخي مونطالمون افون لي زونترينمون ولا افون كومبيتيسيون راك ما غاديش تعطي 100% ديالك. دونك الا ما قلتيش قبل ما تهبط من لا شومبر ديالك باش تمشي للاصال تريني، الا ما كنتيش موتيفي والمونطال ديالك مزيان غادي تقول غادي نمشي نعطي 100% غادي نفوت لي ليميت ديالي، راك ما غاديش تريني. دونك لا بريباراسيون مونطال انت تقدر تموتيفي راسك وتقدر تبع. خصك نتايا دائما تكون بوزيتيف وما ما تحاول ما يكونوش عندك دي بروبليم فاميليال ولا اي حاجه اللي غادي تزعجك اللي غادي تولي اللي دي نيجاتيف اللي غادي يوصلوك. اهم، اهم. دونك لا بريباراسيون مونطال تقدر ديرها لراسك، ولكن ضروري افون شاك كومبيتيسيون كيجي بريباراتور مونطال كيهضر معانا ولا موتيفاسيون وبزاف د الحوايج. الوغ دويتي بانك طالب في الانستيتيو مولاي رشيد اسامه، اش من سنه دابا انت في بروميير اني. لا بروميير اني؟ دونك غادي دير ان شاء الله اما لا ليسونس اما لو ماستر. ان شاء الله. فوالا، إذا كيفاش كدير باش توازن بين الدراسة ديالك في الانستيتو مولاي رشيد وبين الرياضة على المستوى العالي؟ كيف ما قلت لك الحمد لله انا ريزيدو ما كنبقاش هاد المشاكل، يعني لا فيديراسيون لو سونتر مورغانزين لنا كلشي. يعني كان لي زونطريمون ديالي منسقهم مع القرايه ومع لي كنحاول نيكيليبري لو ماكسيموم. الحمد لله ما لقيتش هاد المشكل ديال ديزيكيليبر ما بين سبور يوتيوب. يعني ايكيليبري مزيان. كنتريني مثلا 6 جور دو ماتان، كنتريني كنمشي للانستيتو كنقرا حتى الوحده د العشيه وكنرجع كندير اونطرينمون ومن بعد ثاني ميدي كندير اونطرينمون. يعني ما كنلقاش مشاكل. كنتريني عندي واحد 3 فوا باغ جور ديال لي زونطرينمون كنصارهم ديما. إذا خاصك واحد الوقت اللي يكون منظم بزاف باش اه توازن بين الدراسة وتنجح في الدراسة ديالك والرياضة على المستوى العالي. شنو اللي كيعطيك هاد التحفز، هاد لا موتيفاسيون باش تبقى دير تريني يوميًا 4 السوايع في النهار وتقلّب على النتائج وتقرا ويعني ودير بزاف ديال لي ساكريفيس وبعيد على الآباء ديالك، بعيد على العائلة ديالك، لأن أصلك أنت من فاس وكتسكن في السونتر ناسيونال ديال الكاراتيه اللي كاين في الرباط. شنو اللي كيخلّيك تكون عندك هاد القوة باش تبقى بعيد على العائلة ديالك ويبقى عندك هاد التحفز؟ الصراحه الله كيفاش غنقول لك ماشي ساهله تبعد على والديك وتبقى اونكادري كتريني بروفيسيونيل. يعني دي زونطرينمون بحال هكا 3 فوا باغ جور. وبعض المرات ما تشوفش الوالدين ديالك على مده طويله وتريني يعني الريتم عالي وبزاف ديال الحوايج. مي فاش كيكون الهدف ديالك واضح، فاش كتكون عندك هدف راك كتضحي بشي حوايج من اجل الهدف ديالك. ما يمكنش نتايا مثلا عندك واحد لوبجيكتيف وغادي تاكل اللي بغيتي ولا تنعس فوقاش ما بغيتي، حيت ديك إمم، الساعه تولي نتايا انت انسان عادي واحد اخر ماشي سبورتيف بحال. دونك فاش كتكون نتايا عندك واحد الهدف لوبجيكتيف مثلا الكاليفيكاسيون ولا ميداي اولمبيك، راه خصك تضحي بزاف ديال الحوايج من اجلها. غادي تضحي بلا فامي ديالك ما تمشيش تشوفهم، غادي تضحي غادي تنعس معطل واخا تكون باغي تهضر واخا تكون باغي تشوف شي حوايج. إمم. ما غاديش تاكل داكشي اللي قلنا مثلا تاكل ماكله الزنقه ولا بزاف د الحوايج. دونك هادشي هو اللي كيخليك فاش كتكون عندك واحد الهدف ولا هادي خصك توصل ليه ولكن خصك تضحي بواحد الحوايج. إذا كان أنت عندك هدف وكتقول بأن ملي كيكون عندك هدف وهدف كبير وقوي وكتآمن به، كدير تضحيات كبيرة باش توصل للهدف ديالك. إذا أسامة، أشنو هو الهدف ديالك أنت؟ شنو هو الحلم ديالك في هذه الرياضة؟
الحلم ديالي دابا ان شاء الله واضح، هو نتكاليفا لي زوج اولمبيك ونجيب ميداي اولمبيك ان شاء الله يعني. إن شاء الله بالتوفيق، داك الشيء اللي كنتمناو ليك. الله ولكن يعاون. هذا الحلم كيف ما كنقولوا قريب، ولكن اه تبارك الله عندك 20 سنة تبارك الله، أشنو هو الحلم ديالك في الحياة؟ انا دابا الحلم ديالي الوحيد هو لا كاليفيكاسيون ديال لي جوز اولمبيك وميداي اولمبيك ان شاء الله. الحلم ديالي في الحياه ابار لي جوج اولمبيك وداك الشيء، مي هذا هو الحلم ديالي اللي زعما كنحلم به فهمتي غادي، كنقول راه خاصني نتكاليفا في شاك اونطريمون، وكنقول راه خاصني نتريني على قبله وكلشي. مي دابا الحلم ديالي ابار نشد الماستر ديالي في لونطريمون سبورتيف، ولما لا نولي اونترينور ديال ليكيب ناسيونال، اونترينور دو كلوب، هكا ان شاء الله يا ربي. كيفاش أسامة حتى وصلتي للكاراتيه ولممارسة الكاراتيه؟ كيفاش تلاقيتي مع الكاراتيه؟ صراحة الله أنايا دخلت الكاراتيه على 6 سنين، دخلني الوالد ديالي، لأن الأخ ديالي الأكبر كان هو اللي دخل الكاراتيه الأول، ومن أها. بعد هو دخلت، ولا دخلني الوالد ديالي باش يعمر لي الوقت ديال الفراغ، انني ما نبقاش في الزنقه، نبقى نمشي نقرا نجي نمشي نتريني، ما تبقاش في الزنقه، زعما ما بقالكش داك الوقت الفراغ اللي دير فيه شي حوايج واحد اخرين خايبين، اللهم تمشي تريني سبور. ابخي الاخ ديالي خرج ما كملش، وانا بقيت مكمل. أها. ومن بعد عشت ديك الاجواء ديال الكومبيتيسيون، ذقت داك الحلاوه ديال الميداي ديك لا ميداي ديال الريجيونال، كتقول خصني نمشي عاوتاني تكاليف، كتكاليف لازون كتقول خصني ندير ميداي، كتكاليف الشامبيون ناسيونال كدير فيها ميداي. فاش كيكونوا دي سيليكسيون عاوتاني ديال ليكيب ناسيونال، وكتسيليكسيون ليكيب ناسيونال، صافي هذيك هي البدايه ديالها. اون فوا كتدخل ليكيب ناسيونال صافي، ديك الساعات كتولي اتليت دو هو نيفو، يعني كتولي تلعب دي شامبيونا دي كومبيتيسيون انترناسيونال، صافي كتولي شاك كومبيتيسيون كتقول خصني نمشي نجيب ميداي، خصني نجيب ندير بوديوم. دونك صافي هذه هي ليستوار ديالي. إذا الوالد ديالك هو اللي دخلك دير الكاراتيه. قبل ما درتي الكاراتيه أش من رياضة كان ممكن دير؟ كنت صراحة الله ندير الفوت ولا هوندبال. الهاند. ouais. داكور. والوالد ديالك دابا أشنو كيقول لك على رياضة الكاراتيه؟ الوالد ديالي دايما كنشكرو من هذا المنبر، دايما كيشجعني، دايما كيقول لي هو اصلا كنعرفها، كانت عنده ايدي عليها، كان عارف بلا الكاراتيه كتعلمنا ديسيبلين وبزاف د الحوايج، حيت الاستاذ ديالي صاحب الاستاذ ديالي اللي بديت معاه الاستاذ العياشي، صاحب الوالد ديالي، كان كيعطيه دي زانفورماسيون على هاد الرياضه، وهذه هو اللي حببو باش ان يدخل ولدو الكاراتيه. والحمد لله دابا كيشجعني وكيقول لي راك غادي مزيان طوب في كل قبل ما اي كومبيتيسيون، كيكوراجيني وكيهضر معايا وكيقول لي بزاف د الحوايج اللي كيتوشيوني انني ندير بوديوم. إذا المساعدة والتشجيع ديال الآباء وديال يعني العائلة مهم لواحد مهم الرياضي بزاف. على المستوى العالي، لأن مهم. كاين بعض الرياضيين اللي الآباء ديالو كيقول ليه تبقى متبع الرياضة، سير ديها في قريتك إلى اه آخره. لأن في رياضة الكاراتيه ما كاينش ما كتربحش فيها فلوس ولا هذه، ملي كتدي ميدالية كتدي ميدالية، ولكن ما كاينش بحال في بعض الرياضات الأخرى اه فيها منح مادية، ولا هذه رياضة الكاراتيه كتدي ميدالية وكتدي لقب، ما كاينش فيها. كيفاش كتعيش هذه القضية؟ واش كتحس بها كوم اون انجوستيس، ولا كتقول أنا خدام على الهدف ديالي وعلى يعني كما كنقولوا لا باسيون سبورتيف ديالي هذا هو اللي مهم؟ الصراحه هاد الله اون فوا كتكون بعدا رياضه الكاراتيه، مثلا نهضر على راسي انايا ربحت منها بزاف، هو مثلا في القرايه ديالي، القرايه شنو ربحتي ديالي مثلًا؟ شنو ربحتي في رياضة الكاراتيه؟ شنو ربحت اون جينيرال، هو انني قدرت نشد البكالوريا ديالي فاسيلمون، ونمشي نقرا في التعليم العالي في لانستيتيو رويال مولاي رشيد الحمد لله. هي بحد ذاته انك مازال كتقرا ونتايا كنت مثلا في واحد الحي شعبي، يعني باش تقرا وتكمل قرايتك راه صعيب. دونك أها. فاش درت 16 عام جيت للمركز الوطني للكاراتيه، الحمد لله قدرت نيكيليبري ما بين القرايه ديالي وانني كنا كنركزوا اغلبيه فاش كنت جونيور وكادي، كنا كنركزوا على القرايه اكثر من اكثر زعما من الكاراتيه. دونك أها. القرايه كتبقى دائما هي الاولى، عاد الكاراتيه. اهم. دونك من بعد الحمد لله فاش شديت الباك ديالي مشيت نيشان لانستيتيو، هذا بحد ذاته كنفتخر به انايا، وكنقول الحمد لله راه ربحت بزاف ديال الحوايج من رياضه الكاراتيه اللي هما القرايه ديالي. فعلًا ربحتِ بزاف وهي القراية، ولكن كذلك ربحتِ كيف ما قلنا
médaille d'or في les Jeux africains, médaille d'or في الشامبيونات d'Afrique, médaille de bronze في les Jeux olympiques de la jeunesse Buenos Aires في 2018, troisième place في première ligue ديال مدريد في 2019. اشنو هما لي تورنوا اللقاءات اللي اثروا عليك واللي بقيتي بقى فيهم ان سوفنير تري فور؟ فاش كلاسيت لا ميداي، فاش درت لا ميداي دو برونز في لي جوز اولمبيك بوينوس ايريس، ولوبن مدريد كاراتي 1 ولوبن دو باري في 2020 في جونفي. هادو هما اللقاءات اللي عندي معاهم يعني سوفونير مزيان. اشنو هو اللي اثر عليك في هاد اللقاءات اسامه؟ هذا اللي اثر عليا في هاد اللقاءات هو كيف ما قلت لك، كنت يعني قبل منهم كنت كنحلم بزاف انني ندير ميداي فيهم. كنت كنقول نقدر ندير ميداي، بخصوص في لوبن دو باري وفي لوبن مدريد كاراتي 1. كنت يلاه طالع من الجونيور للسنيور. كانت كيفاش نقولوا في لوبن مدريد كانت اول بارتيسيباسيون ليا في لي سينيور في كاراتي 1 بروميير ليغ، والحمد لله قدرت نتغلب على دي شامبيون انترناسيونال، ودايرين دي ميداي في شامبيون دي مون ودي ميداي في شامبيون داسيا وشامبيون دوروب الحمد لله. واللي بروميي اللي كانوا في لو رانكينغ مونديال قدرت نتغلب عليهم. وهذا الشيء يعني كيفاش نقول لك ما عندوش شي سر ولا شي حاجه، غير لي زونطرينمون وكتكون بيان اورغانيزي. وحاجه الوحيده عاوتاني اللي هضرنا عليها اللي هي المونطاج ديالك خصو يكون مزيان وغيدير. وبخصوص عاوتاني في بريمير ليغ باري كان الحمد لله قدرت لعبت لا ميداي دو برونز مع في شامبيون دي موند لو جابونيز، قدرت نتغلب عليه الحمد لله 8-0. هذيك الكومبا بقات يعني كيفاش نقول لك متورخه، بقات في التاريخ. وبعد اللقاءات اللي خسرتي فيهم كيفاش كدير بوغ رومونتي لا بونت باش لان ملي كتخسر بعض اللقاءات كتبدا تشك، كتقول ما بقاش في يدي، ما بقيتش غادي هادي، اشنو غادي العائله كيفاش غادي ترياجي، والتحفز ديالك حتى هو كيطيح واحد شويه. كيفاش كدير مونطالمون ولا فيزيكمون باش تطلع عاوتاني هاد التحفز وباش تستافد من هادوك اللقاءات اللي خسرتي فيهم؟ صراحه الله كيفاش نقول لك، فاش كتخسر كيخصك شي واحد يهضر معاك، سواء الكوتش سواء الديريكتور تكنيك ولا البريزيدون ولا صحابك، حيت كتكون ديك الساعات في واحد لو بوين فيل. يعني خسرتي كتبقى كيف ما قلتي كيدخلك واحد الشك، كتقول ويلي واش انا، خصوصا فاش كتكون ليكيب كامله دارت ميداي وانت ما درتيش، هذه صعيبه شويه. دونك خصك شي واحد يهضر معاك يموتيفيك باش ترجع لي زونطرينمون باش تولي فوق. وانت فاش يعني كاع لي سبورتيف كاملين ضروري كيخسر واحد النهار، ضروري كيخسر ضروري. دونك ماشي تخسر صافي تحس بلا فيبليس وتقول صافي مابقيتش باغي ندير الكاراتيه. لا، هذيك خساره غادي تشوف المشاكل اللي لقيتي في التكنيك، واش عندك مشكل في التكنيك غادي تصلحو، واش عندك مشكل في التاكتيك غادي تهضر مع الكوتش ديالك وتصلحو، واش كان عندك مشكل مونطال غادي تستافد منه المره الجايه، واش اثر عليك التليفون هضر معك شي واحد قبل ما تلعب وتاثرت عليك الهضره دونك خصك البروبليم. كاينين دي بروبليماتيك خصك تتفاداهم. وكيف ما قلت لك خاص شي واحد يهضر معاك ابخي شامبيون يقول لك ديسكور بوزيتيف، ديسكور بوزيتيف، يقول لك وي راك لعبتي مزيان كذا، ولكن في نفس الوقت من بعد غادي يعاتبك فاش تبرد، غادي يعاتبك يقول لك وها البروبليم ديالك. ولا كدير انت بينك وبين راسك ولا بينك انت والكوتش كديروا اناليز فيديو الاخطاء، كان درتي هذه هنايا غادي نصلحوها، هذه نخدموا عليها في لي زونطرينمون باش في الكومبيتيسيون الجايه كتكون بخير ما كطيحش في الغلط ديال الكومبيتيسيون اللي خسرتي فيها. دونك الخساره راه كتعلمنا، يعني ماشي كتحطمنا، كتعلمنا، ماشي كتخلق منك انسان واحد اخر اللي غادي تمشي دير بوديوم في لي كومبيتيسيون الجايه ان شاء الله. اذا هذه الكلمه اللي قلتي ديال الخساره راه كتعلمنا. واحد السيد قال لك ما عمرني كنخسر، اما كنربح اما كنتعلم. فعلا نيلسون مانديلا اللي كان رئيس ديال جنوب افريقيا. صح. اسامه قلتي واحد القضيه مهمه وبغيت نرجع عليها. قلتي لي، قلت لك اشنو جاب لك الكاراتي، شنو هو شنو استفدتي؟ قلتي لي انا كنت كبرت وكبرت في واحد الحي شعبي بزاف، والرياضه ساعدتني باش نخرج وباش ننجح. واش كتظن بان بزاف ديال الشباب اللي كاينين في احياء شعبيه الا كانوا كيتعاطاو الرياضات بزاف وكانوا كيمارسوا الرياضات، واش ممكن تساعدهم باش يخرجوا من الوضعيه الاجتماعيه ديالهم ويحسنوها؟ الرياضه هي كيفاش نقول لك الاحسن حل انهم ما يتعاطاوش بزاف د الحوايج، وهي تعاونهم اصلا، تعاونهم في القرايه ديالهم، في التفكير ديالهم، في كل شيء.
يعني ما غاديش تضرك حتى ب0.0 شي حاجه في المية. دونك غادي تنفعك بزاف، وغتخليك تفكر مزيان، تخليك تقرا مزيان، تخليك يوليو عندك دي زوبجيكتيف اللي زوينين، تولي بوزيتيف في التفكير ديالك، بوزيتيف في الهضره ديالك، في كلشي يعني. والشباب اللي في حي شعبي راه كاين بزاف ديال الشباب اللي عندهم موهبه وكيمارسوا رياضه الكاراتيه ونفعتهم بزاف، ماشي غير انا يعني. الاغلبيه ديال اللي كيمارسوا رياضه الكاراتيه راه خارجين من الحي الشعبي. يقدروا يمارسوا رياضه الكاراتيه ولا يكون امكانيه ديال يمارسوا رياضات اخرى. اخرى واش كتظن بان دابا في الاحياء الشعبيه عندنا في المغرب هاد الشباب عنده الامكانيات باش يمارس الرياضه، ولا خصنا عنده. مازال نزيدوا نديروا مثلا ملاعب، خصنا نديروا قاعات رياضيه؟ شنو خص يدار باش اكثريه ديال الشباب يمارسوا الرياضه ويكونوا عندهم الرياضه اللي تساعدهم كيف ما قلتي باش ما يمشيوش للميادين الاخرى ديال مثلا المخدرات، ديال بزاف ديال سميتو، ويبقاو يقراو ويبقاو عندهم هذه العقليه ايجابيه. الحمد لله دابا كاينين قاعات رياضيه وكلشي، وكاين دي صال اللي يقدر بنادم يسجل فيهم يعني. الرياضه بصفه عامه، اي حاجه، اي رياضه يقدر يمارسها ولا كتعجبو ولا كيشوف عنده موهبه فيها يقدر يمارسها ويبعد على كيفاش نقول لك المخدرات ولا دي حوايج اللي نيجاتيف. الحمد لله دابا راه كاينين دي صال بزاف، ماشي بحال شحال هادي ما كانوش قاعات رياضيه، ما كانش بزاف. دابا راه كتمشي كاع الطريق كتلقى واحد الجاردان فيها دي ماشين ديال الميسكيلاسيون وكلشي. كتلقى عاوتاني دي تيران ديال الفوت، ديال الباسكيت، ديال كلشي يعني. راه كاين فين الا بغيتي، الا كنتي باغي تمارس الرياضه بصفه عامه راك غادي تمشي تمارسها يعني. ما كاينش قاعات مسدودين ولا شي حاجه، راه يمكن. أسامة، بغيت نقترح عليك واحد التمرين بسيط، ولكن نطلب منك باش تجاوب بسرعة وبدون تفكير. واش مستعد؟ ساعد. الو، إلا كنتي ان بلا tu serais lequel؟ شاورما. شاورما. شاورما سي با ان بلا سبورتيف اصاحبي. تذكر بالزربه. هي جاتني في بالي. Si tu étais un animal, tu serais lequel؟ سبع. سبع، تبارك الله، يعني dominer la jungle. Si tu étais une couleur, tu serais laquelle؟ بلو. Et pourquoi le bleu؟ حيت كيعجبني هو في اللباس في كلشي. Si tu étais une musique، إلا كنتي موسيقى اش تكون؟ ميوزيك بوكامي. Très bien. Si tu étais une émotion؟ فرحان. La joie. اه. La joie. والله يخليك ديما فرحان. شكرا. Si tu étais une personne célèbre، شكون غادي تكون؟ موا. أسامة الدرعي. انا الدرعي مواليد. ايوا نتمناو تكون célèbre، دير une médaille olympique ولا plusieurs médailles olympiques et تكون célèbre في le monde du sport et le monde de l'olympisme. ان Si شاء tu الله. étais une saison، آه، صيف، خريف، آه، printemps، صيف. صيف، صيف. كتكون الدنيا مشمشة شمسة. ولا كتقرا يا العطلة. عواطلة كلشي مزيان. Si tu étais une ville، tu serais laquelle؟ فاس. Fès. اه. Pourquoi Fès؟ حيت لافيل ديالي وكتعجبني بزاف، C'est فيها vrai، لا فامي. c'est une très très belle ville. Tu sais que la première université, je pense, le bassin méditerranéen, quand il y a jamais. حراوي. Si tu نتفق. étais un sport, Oussama, tu serais quel sport؟ كاراتي. Et pourquoi؟ باسكو جيم بوكو كاراتي، كبرت فيه وكلشي. Super. Merci beaucoup, Oussama. جو دون بري. أسامة، دابا بزاف ديال الرياضيين وبزاف ديال الشباب اللي كيمارسوا الرياضه وباغي يكونوا حتى هما رياضيين ذو المستوى العالي كيتفرجوا فيك. اشنو هما النصائح اللي تقدر تقسم معاهم وتقول لهم؟ بور لي سبورتيف دو هو نيفو اللي نقدر نقول ليهم يعني هما اصلا راه يكونوا عارفين. اون فوا كيكون هو سبورتيف دو هو نيفو راه كيكون عارف هادشي اللي واللي ما يكون سبورتيف دو نيفو، اسامه شنو تقول ليه؟ اللي ما يكونش سبورتيف دو هو نيفو نقول له انا حلم، ولا كان عندك شي هدف تقاتل عليه باش توصل ليه، تقاتل عليه، دير المستحيل باش توصل ليه وراك غادي توصل. فهمتي؟ اون فوا كيكون الهدف ديالك كيف ما قلت واضح راك غادي توصل ليه. تقدر مثلا تخسر مره جوج ولكن ما تفكش على الهدف ديالك حتى توصل ليه. شنو نقدر نقول ليه؟
لا بيرسيفيرونس يكون عندك هدف وحلم اي لا بيرسيفيرونس باش تنجح الحلم ديالك ولا الهدف ديالك. اسامه، اشنو الفرق بين الحلم والهدف؟ الحلم كيفاش نقول لك، الحلم كيكون مثلا نعطيك اكزومبل. انا كنقول بغيت نولي بيلوت، دونك انا كنقولها غير بيني وبين راسي، ولكن لا كان عندي هدف نولي بيلوت راني غادي نمشي نقرا، غادي ندير سي ستاج، غادي ندير شي حوايج، غادي نفعل كيفاش نقول لك، غادي جو في فيغ كلشي باش نولي بيلوت. فهمتي؟ ماشي كنحلم الحلم نقدر غير بيني وبراسي ونقولها براسي كنحلم نولي، ولكن الا قلت عندي هدف انني نولي بيلوت راني غادي نخدم عليه، غادي نتبع لي زيتاب اللي غادي يوصلوني باش نولي بيلوت. يعني الهدف كتقول امتاش غادي نحققو، كيعود التاريخ، خاصك تحط واحد التاريخ باش تحققيه. سي سا. سي سا. Merci beaucoup, Oussama Darri. C'était un réel plaisir de discuter avec toi. Que te dire? بالتوفيق. Et on est tous derrière toi. On est كل المغرب راه موراك باش ترفع الرايه المغربيه ان شاء الله في التاهيل ديالك، وعلاش لا في الالعاب الاولمبيه. ان شكرا شاء الله. شكرا بزاف سي حسن، بخير. بارك الله فيك. Merci à vous tous de nous avoir suivis et à très bientôt pour d'autres parcours et d'autres enseignements. Merci beaucoup. Au revoir.